Voilà les DZ. عباكم تامنوني والله لا راني رافد توفيق، راني نفيلميكم شوية باش تكونكم toujours معايا. توفيق شغل شوية ما تمشيتلكش connexion؟ لا تمشيت. مشيت؟ Ça sonne, ça répond pas. Très bien. اختاه ça va شوية؟ ما عييتيش؟ ماكش عيانه؟ البارح تمشينا، البارح في الليل تمشينا. باش تمشينا؟ مشينا البارح. سعيد عويطه وجماعته. والله لا تمشينا يا هو قال اختاه. كنت ذاتي حق. شنو؟ كنت ذاتي حق. يقول لهم السلام عليكم. قول لهم السلام عليكم les DZ. عطيتي التليفون تاعك؟ لا ماشي بدل التليفون تاعك. شوف قطع شوف. اوكي دوك يفو قلبي تليفونك. كنت ذاتي حق. زعما راه يهضر مع les DZ، راك فاهم، بالتليفون تاع ماما. هو ثاني واه. قول لهم اني غادي لاباستي نصرف، غادي نصرف ونوريكم. غادي نصرف ونجي قول لهم. هي قول لهم من بعد. ما بحبش. كل من الصباح الصباح كيما هكاك عندي نيفي كيما هكاك الصباح كي نتوضا allergie. واه نشت الصباح ثاني كيما هكا، كل الصباح كيما هكا، كل الصباح الصباح. اوه الصباح ب l'allergie. 10:30 طلعوا نشوف. هذوك كيما تاع بوك الله يرحمه، مازال عندنا في الدار هذا. شو هذا؟ هذا تاع باه مازال. الصال هذيك الصال لاكان. هذا يفتح لي هذا صح. الله يفتح عليك. 2500. الله يجازيك صحيح، بارك الله فيك. صحيح. أيها الشباب، هيا شوية شوية. طماطيس، شحال طماطيس؟ توفيق راه طماطيس 5000. ما بغيناش ندو parce que ما جبناش la glacière معانا، كي دير تديه دروك من 10 ودير. روح روح توفيق روح. فهمي دير حساب فهمي. ديك سمو هذا؟ راك مين هذا؟ شحال يدير كيلو؟ 30. جبد جبد. هاي عثمان نور الدين حوس عليك. نور الدين. تاكل هذا؟ عطل؟ واه. دير رطال وحده ورطال وحده الحاج. طيب غادي ندير لك 30000 30000 مليحة. دير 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 كما راك دير. شنو هذيك؟ عطية عطية ياكل خبز عطية. عقل ما بغيتش ياكل. شداه شداه. لا ما تمر، هو ما يبغيش تمر. تعطيه حلوة ياكل حلوة. صح حلوة ياكلها. والشيبس وكلشي. génération تاع علاش باغي يولي كيما باتمان؟ باتمان ها يطير. ما شاء الله تمر. على بالك باتمان شي ياكل ولا ما على بالك؟ كلم. باتمان ياكل تمر. باش يطير. الا بات تبغي تولي كيما باتمان كل تمر. voilà voilà. الا ما باغيش تولي كيما باتمان ولا بعد كيما راك. شو اقول؟ قول توفيق صاحبي نعطيك حبه دوقها، غير دوقها ياك، دوقها دوق انت. شكرا عمي. حافظك حاجه. رحم الوالدين ما عندك واحد اخرى. ما عنديش، ما والله ما نسعاها، والله ناكل ما نسعاها، ما نديهاش هذيك، ما نديوهاليش. موجودك 50. عندنا منهم قاعدين كيما صاحبي ولا راهم مفشين. يضرب ردوها لي. رداله اخويا، رداله اللي عطاها لك رداله. نحبك معايا. معليش. مش عارف عمي مو Grand Poste. هذوك c'est des Russes هذوك. C'est des Russes باينين. الصفر، الشعر الصفر، كلشي صفر، كلشي ذهباني. شوف لا. عجبوه ريت، عجبوه. ماشي عجبوني، عجبتهم لاباستي هما، مش عجبوني. كلشي صفر، الشعر الصفر. اروح منه. غادي نطلعو نديرو un petit tour ونعاودو نرجعو. ايوا روحي. صوريني قوريه، صوريني وديني. لا مقور. وهران و Alger راه فيها راه فيها فيها touristes جو يشوفوا منا. قبيله تاني في la Bastille تاني كان groupe تاع touristes كانوا تاع رواسه. جميل. Ça fait plaisir. Bien sûr. لقنا غير النظافه. هذا شوف عندنا خاصنا كل لا لقنا النظافه، لقنا حنا نهضر، مانيش نهضر على نهضر على الشعب اللي يقلا يكون نظيف، مانيش نهضر على عاود. دروك هنا رانا مريحين في بلاصه هنايا، واحد راه كان مريح هنايا خلى قلعه تاع الماء تاعها وروح. هاي والله لا هاي قلعه تاع الماء هاي زعما فاهم. هذه اللي قلنا حنا ننظموا رواحنا. اللي الشعب اللي قلاه يتعلم كي ياكل ولا يرفد حاجه ولا يرفدها ويقيسها في poubelle ولا يديها معاه ولا مانيش عارف. هذا مكان، هذا ما انا طالبين، ما انا طالبين والو، هذا ما رانا طالبين. شوف وين كاتبين، شوف حرام عليهم. شوف هادو ثاني هاد الصوالح اللي راهم يحبسوا هاد الصوالح هادو. ذاك النهار كنا في تلمسان واحد العام والله هادوك تاع مغاره هادو وكاتبين فيهم عندهم pendant tant d'années وتلقاهم كاتبين فيهم كيما راكم طاقينهم كاتبين فيهم. حرام عليكم والله لا حرام والله. زعما كي دير هذه كيما هكا، كيما دير هكا H plus S ولا مانيش عارف انايا، وتروح وتخليها زعما شايه زعما والله زعما c'est navrant والله العظيم. لا حول ولا قوة الا بالله والله العظيم. انا تغيبني هاد الصوالح كيما هكا والله، يغيظوني هاد الصوالح كيما هكا. ايوا ينقوا والله لا بزاف عليهم والله. بعدا بينهم منقينها عندك اللي شارب قهوه طيحه بزاف عليهم والله لا بزاف عليهم والله. بغيناش كاع نتنظموا والله العظيم. نبداو برواحنا.